أهلا وسهلا فيكن. معكن الشيف ليلى. اليوم رح نتعلم كيف نحضر عجينة الزوبع والنسكافيه، وصفة رائعة للتقديم على الترويقة وحتى على العشاء. قبل ما نبلش بوصفتنا بدي أذكركن إذا بعد ما اشتركتوا بقناتنا فوتوا اشتركوا هلأ واعملوا لايك وكومنت على هيدا الفيديو. بوعاء رح حط 3 أكواب من الطحين المنخول، عطول الطحين بده يكون منخول، مع ملعقة خميرة، ملعقتين كبار من حليب البودرة، نص ملعقة سكر ورشة ملح. نخلطهم مع بعضهم منيح، وبعدها منضيف كوب من الزوبع من بعد ما نكون نقيينه من العود تبعه أكيد ومغسلينه منيح. من بعدها رح زيد ربع كوب من الزيت وكوب من المي الفاتر، رح زيدهم على مراحل تقدر أعجن العجينة بطريقة منيحة. ضل أعجن العجينة تأوصل لقوام المطلوب واللي هي عجينة متماسكة وطرية. شايفين العجينة كيف صارت معنا بالأخير؟ من بعدها رح حطها بوعاء نضيف، حط فوقها ورقة نايلون وشقفة قماش، بتركها لتتخمر لمدة نص ساعة تقريباً تتكون رفخت منيح العجينة. من بعد نص ساعة بشيلها، شايفين قديش رفخت العجينة وحجمها حتى زاد مرتين عن قبل. في حال ما لحقتوا المكونات رح يكونوا موجودين بأسفل الفيديو. أنا رح أقسمهم ل3 قطع، إذا حبيتوا تعملون قطع صغيرة كمان فيكن حسب شو حابين. منرش طحين أكيد قبل ما نبلش نعجن العجينة، منمدها ومنبلش نعجنها منيح حتى تصير رقيقة معنا. من بعدها بزيد جبنة عكاوي بس الملح تبعها وسط، بزيد زيتون قد ما انتو عبالكن تحطوا، برجع بلفها بالطريقة اللي شايفينها. من بعدها بوعاء بحضر صوص النسكافيه اللي رح حط عليها، بحط بيضة وحدة، ملعقة صغيرة نسكافيه، ملعقة صغيرة حليب، وبخفقن منيح مع بعضهم. بضل اخلطها منيح للصوص تا كل المكونات تندمج مع بعضها. من بعدها بحضر الصينية، بدهنها بالزيت وبحط العجينة اللي كنت محضرتهم عليها. بدهن العجينة بالنسكافيه تيشربوا منيح، وبالأخير برش فوقهم سمسم. من بعدها فوتهم على الفرن على درجة 180 لمدة 20-30 دقيقة تتحمر منيح من فوق. وهيك بتكون خلصت وصفتنا لليوم، عجينة الزوبع والنسكافيه. طريقة كتير هينة، جربوها أكيد رح تحبوها وألف صحة.